ورحمة الله وبركاته. My name is Tanim Rahman. Ikhlas. أعوذ بالله قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. إيمان مفصل. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. لا إله إلا الله محمد رسول الله. كلمة شهادة أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا عبده ورسوله. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه وبرئت من كما ربياني صغيرا.